صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة